معلش انا اسف. بس طيب بص بقى، انا مش عايزه اللي ارتبط بيه يقول لي انت رايحه فين وجايه منين وبتلبسي ايه وبتعملي ايه، انا ما بحبش الحوارات دي خالص. مش عايزه راجل يعني. انت توافق ان مراتك تشتغل رقاصه؟ والله لو بمقابل تمام، لكن لو حب الفن وارت والجو ده تقعد في بيتها احسن. وترقص لك؟ لا معيش فلوس والله. لو انا ما بخلفش هتسيبني ولا هتكمل معايا؟ لا لا اسيبك ايه، هكمل معاكي والله. ايه ده بجد؟ اه والله العظيم. لا ما ده مفيش حد كده والله، ما انا عارف مفيش حد اصلا كمان ما بخلفش والله.